Les articles هادو متواجدين عندنا وبكثرة الاخوان. منهم هاد les sacs الاخوان، فإلا ما كنتي motard وما كانش عندك هاد ال sac راه ناقصك بزاف ديال الحوايج. الا كنتي motard وعندك الموطار وما كتستعملش هاد ال sac راه ناقصك بزاف ديال الحوايج. علاش؟ حنا les motards كاملين كنعانيو من ال plan ديال الجيب ديالنا، ديما الجيب ديالنا التليفون كيطيح لنا منه والبزطام، بزاف د الحوايج. فهاد الشنطة هادي الاخوان زوينة زوينة بزاف. انا نوريكم الطريقة ديال الاستعمال ديالها باش تعرفوا كيفاش كدير تخدمها الاخوان. شوفوا الشكل اللي كتجيبيه كيفاش داير، شكل زوين انيق. كتجيب les marques، كتجيب واحد المجموعة ديال les marques الاخوان. خليكم معنا باش تشوفوا كيفاش كتجي. بالنسبة les motards الاخوان هانتوما، ها هي التشكيلات كيفاش كتجي الاخوان. voilà هادشي كي راه كتجيب هاد الشكل زويون. ها انت جايبه الجيب الكبير ديالها الاخوان الاول. السلسلة راه imperméable، ما كتدخلش الماء بالنسبة للشتا. بالنسبة للسلسلة الثانية الاخوان راه جايبه جيب دخلاني حتى هو راه imperméable. شوف باش نصوب هاد الشكر هذا راه كله imperméable، ما كيدخل لا ماء لا شتا لا حتى شي حاجة. الشكل ديالها كيجي انيق في اللبسه الاخوان. شوف اللهم بارك اللبسه كيفاش كتجي فيها. هذه من جهة، الجهة الثانية كتلبس على واحد الطريقة واحدة اخرى الاخوان. بالنسبة للناس اللي ما كيحملوش يديروها في الجيب كتلبس بطريقة واحدة اخرى الاخوان. خلاص la qualité راه ما كنهضروش عليها، كتلبس على هاد الطريقة هذه الاخوان. ها انت اخويا شوف الاناقة كيفاش دايرة، دير صويك ديالك بحال هكا تولي قاوري، فهمتي؟ واخا انت مغربي. ها انت اخويا تلبس على هاد الشكل هذا وعلى هاد الشكل هذا. يعني عندها جوج ديال اللبسات الاخوان زوينين، اثمنه راه جد مناسبة و la quantité الاخوان موجودة، الناس ديال الجملة والناس ديال ال détail الاخوان. الكمية راه موجودة وبزاف ديال الطبعات. عندنا الطبعة ديال نايك فيها الاخوان، عندنا الطبعة ديال نايك فيها، عندنا ديال هيغلاند. زيد اخويا الطبعات اللي عندنا، عندنا الطبعة ديال الياماها، عندنا الطبيعة اللهم بارك اللي معروفة، الطبيعة ديال الثانية، الناس ديال الثانية الاكس ميل ارميل. بالنسبة لل motard حتى هي طبيعة عندنا ديال ال motard بالنسبة للمستعملين الدراجة ديال ال motard الاخوان. عندنا الطبعة ديال اديداس والطبعه ديال جوردن، الناس ديال الاناقة الاخوان وال sport. بالنسبة للكميه الاخوان راهي موجودة، ها انت اخويا الكمية راه موجودة بالمئات ماشي شوية.